شبيش رهف حبيبتي؟ استاذ ضاعت فلوسي. ايش قد فلوسك؟ 500. 500. شنو رايك نروح نشتري؟ كيفك؟ يلا بس. شو تريد تشتري؟ يلا رحل. جيبي ايديك. خلينا نرجع للصف. هسه رجع لك ال 500 مالتك؟ ها؟ باي هنا. رجع لك؟ Hello، شلونك؟ Hello. Hello.